السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في فيديو جديد. 5% تضاف إلى مجموع الثانوية العامة لجميع الطلاب. اقترحت النائبة إيمان خضر عضو البرلمان على حكومة الدكتور مصطفى مدبولي بمنح طلاب الثانوية العامة لهذا العام 5% درجات تضاف على المجموع تقديرا للظروف التي يواجهونها بسبب فيروس كورونا وتعويضا عن الضرر الذي أصابهم. جاء ذلك في مقترح رسمي تقدمت به عضوة البرلمان اليوم الأربعاء إلى الأمانة العامة بمجلس النواب. وقالت نائبة البرلمان في مقترحها الموجه لرئيس الوزراء ووزير التربية والتعليم إن طلاب الثانوية العامة واجهوا ظروفا غاية في الصعوبة والتي تمثلت في جائحة كورونا العالمية التي ألقت بظلالها على سير العملية التعليمية ودفعت إلى إغلاق المدارس والمنشآت التعليمية طبعا والدروس وكل اللي انتوا عارفينه ده، وأثرت سلبا على مستوى تحصيلهم العلمي. وأوضحت خضر أن منح طلاب الثانوية العامة في مصر 5% درجات على المجموع تقديرا لظروفهم الاستثنائية التي مروا بها سيكون بمثابة حافز لهم على التحصيل العلمي، وأخذا بالاعتبار بأي ظروف مرضية آلمتهم أو آلمت أحد والديهم وأثرت عليهم بالسلب. وأشارت نائبة البرلمان إلى أن مصر سبق أن منحت طلاب الثانوية العامة درجات على المجموع الكلي، يعني لو حصل وادوكوا 5% على مجموعكم مش هتكون دي أول مرة تحصل في تاريخ مصر لأنها حصلت قبل كده. واستشهدت بما يحدث في شمال سيناء من منح طلبة الثانوية العامة 2%، يعني طلاب شمال سيناء عشان الظروف اللي هم فيها والحتة اللي هم فيها بياخدوا كل سنة 2% زيادة على المجموع. كما أن في أعوام 1967 و73 و92 عشان كانت دي سنين حرب تم منح طلاب الثانوية العامة 3% على المجموع، كل الطلاب خدوا 3% زيادة تعويضا عن الضرر الذي أصابهم، طبعا الضرر النفسي والضرر في المنشآت التعليمية وإن كل حاجة كانت واقفة تقريبا ساعتها أو الحاجة كانت واقفة بسبب الحرب. ده كان المقترح بتاع النائبة اللي قالته قدام مجلس النواب واقترحته على وزير التربية والتعليم واقترحته على الوزارة، والوزارة بتدرس ده وهتدرس ده وهتشوف هل هينفع تطبق 5% وتديهم للطلاب ولا لا. ومن مكاننا هنا بنطالب كل واحد بيسمع الفيديو انه يقول لنا في الكومنتس رأيه ورأيه اذا كان الشيء ده مفيد انه يضيف 5% ولا الشيء ده مضر انه يحط لكم ال 5% دي. ما تنساش كمان تعمل لايك للفيديو تقديرا ودعما. كمان لو عايز تتابع كل جديد اول باول زي ما احنا متعودين ننزل كل جديد، ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك يعني. واي حاجه او اي استفسار سيبه لنا في الكومنتس او تقدر تخش على الجروب بتاعنا على فيسبوك تسال على اي كليه اي تنسيق اي نتائج اي حاجه انت حابب تسالها اي ملخصات هتلاقيها على الجروب بتاعنا في الكومنتس وكمان على الموقع بتاعنا اسفل في الديسكربشن. نشوفكم في فيديوهات جايه ان شاء الله باخبار جديده، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.